مرحبا بنات. طبعا كثير من عندكم سألنا عن تفاصيل جبة الوتين وطلب من عندنا نشرح موديلها وفصالها. تعالوا وياي اليوم راح اشرح لكم تفاصيل جبة الوتين. هي هذه جبة الوتين احد الوانها مثل ما تشاهدون. قصة الصدر هذه بنات هواية سألتوا عنها، هذه قصة الصدر تكون بهذا الشكل. النقطة الثانية الردن يكون بهذه النقشة، والردن الآخر يكون بهذه النقشة. طبعا الجبة مثل ما تشاهدون ساترة لمفاتن المرأة. إضافة للتفاصيل اللي ذكرتها بيها حزام. الحزام مثل ما تشوفون هذا الشكل، الحزام يكون بهذا الشكل، أيضا بنقشة من ضمن نقشة الردن. هذا لون بيجي، هذا اللون الأسود، أيضا موديل بعدة ألوان. هذه أيضا نقشة حزام اللون الأسود. مع الجبة وفرنا لكم ربطات حرير إيطالي خالص طولها 150 سنتيمتر حتى تكون ساترة لمفاتن المرأة. وهذه الربطات بموديلات وألوان مختلفة. عندكم هسه هذا اللون، هذا اللون، أيضا هذا اللون. وأكيد هي خاصة ل brand عباية ستايل وتحمل اسم ال brand. نقشتها وطباعتها خصيصا ل brand عباية ستايل. هذا الموديل أيضا، هذه من الألوان اللي أنا كلش أحبها مثل ما تشوفون، يعني ويا اللون الأسود تطلع كلش لطيفة. أيضا هذه الربطة من الربطات المميزة، أيضا ويا اللون الأسود كلش مميزة. عندكم هذا الموديل كلش لطيف ويا البيجي، تطلع موديل كلش حلو. أتمنى تكونون استفاديتوا من شرحنا لجبة الوتين والربطات. أي ملاحظة عندكم أو استفسار راسلونا عن طريق مواقع التواصل الاجتماعي وإحنا راح نجاوبكم.